السلام عليكم، معكم ياسين فنيتيز وغادي نحاولوا نهضروا شوية على l'économie monétaire. كما كنعرفوا جميع، هذا واحد ال module ديال الفهم، donc automatiquement باش تفاليدي خصك تكون فاهم باش تقدر تجاوب على les questions et alors avoir de bonnes notes. Pourtant كتلقى بزاف اللي ما كيقدروش انهم يجاوبوا على les questions، donc automatiquement ما فاهمينش. ملي بقيت كنبحث على الاصل ديال هذا المشكل، لقيت باللي المشكل كاين في la langue، ça veut dire ما قادرينش يفهموا ب la langue française. Alors من جات الفكرة ديال هاد les enregistrements vocaux اللي فيهم غادي نحاول انني نشرح la matière en vulgarisant les mots بواحد la langue اللي غادي نفهموها كاملين. Alors ان شاء الله يكونوا de bons résultats. باش غادي نبداو l'économie monétaire، غادي نبداوها بالنشأة ديالها. النشأة ديال l'économie monétaire كانت مع المقايضة اللي كنسميوها le troc، عندها واحد التسمية اخرى اللي هي l'économie non monétaire. المقايضة شنو هي؟ هي مثلا انا عندي واحد السلعة وانت عندك واحد السلعه، هذيك السلعة اللي عندك انت باغيها انا، واللي عندي انا باغيها انت، كنديروا واحد التبادل بيناتنا. Alors مثلا انا عندي الحليب وانت عندك السكر، كنعطيك الحليب ديالي في المقابل ديال السكر اللي عندك انت. ولكن نجي نشوفو هنا كاين واحد المشكل. شنو هذا المشكل؟ انا خصني نبقى نقلب على واحد اللي عنده السلعة اللي باغي انا واللي هو باغي السلعة اللي عندي انا. هذه واحد الحاجة صعيب باش انك تلقاها، mais pourtant ما كانش ديك الساعة ما كانش بديل، donc كانت هذه الوسيلة الوحيده. Après جات فكرة اخرى، تكون واحد la valeur intermédiaire، يعني تكون عندي واحد الحاجة نعطيها للناس باش ناخذ السلعة. ديك الساعة كانت مازال ما نشاتش la monnaie، يعني مازال ما كاينش واحد la monnaie باش انني نقدر نعطيها وناخذ السلعة. ديك الساعة في الاول باش بدينا ب les coquillages. Ça veut dire quoi؟ كنمشي مثلا انا عندي واحد la quantité ديال les coquillages، كنمشي عند واحد السيد عنده السكر، كنعطيه مثلا deux coquillages باش يعطيني يطرو ديال الحليب. علاش؟ لحقاش بالنسبة ليهم كانوا les coquillages ما كاينينش بزاف. Pourtant كما حنا عارفين دابا كاملين بلي les coquillages اي واحد يقدر يمشي للبحر وياخذهم، alors غادي يولي بالنسبة لهم وغادي يولي très très riche et c'est pas logique. يعني تخلينا على les coquillages. شنو جينا عاوتاني؟ جينا خدينا les bétails، ça veut dire الاغنام، المعيز، الحواله، البقر. كنمشي مثلا انا خصني واحد السلعه، كندي معايا جوج معزات مثلا، voilà، كناخد السلعة اللي بغيت وكنعطي في المقابل دوك جوج معزات. ولكن حتى هنايا ما كايناش واحد la notion de rareté، ça veut dire اي واحد عنده الغنم ولا عنده المعيز غادي يولي لاباس عليه et c'est pas logique. فكرنا في حاجة اخرى، فكرنا في الذهب والفضه. Alors هنا داك الشرط ديال la rareté كيتوفر، ماشي اي واحد يقدر يكون عنده الذهب وماشي اي واحد تقدر تكون عنده الفضه. Alors من هنا جات واحد الفكره. شحال هادي كانوا الناس اللي كيبيعوا كيمشيو للسوق. ماشي حاجة منطقية انك غادي تمشي للسوق وغادي تدي معاك الذهب ديالك. البياع والشرايه كانوا كيخافوا ديك الساعه، نقدر مثلا انني نمشي بالذهب ديالي، en fin de compte يتسرق لي كامل. Alors شنو؟ هنا جات واحد الفكرة انهم يخرجوا وحدين سميتهم les orfèvres. هاد l'orfèvre شنو هو؟ هاد l'orfèvre كيكون بحال مثلا نقدروا نسميوه واحد la petite banque. كنمشي عند l'orfèvre، كنعطيه الذهب والفضة ديالي. شنو كيعطيني؟ كيعطيني واحد ال certificat de dépôt. هاد ال certificat de dépôt شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها مثلا بلي هاد السيد راه عنده واحد la quantité ديال الذهب اللي حاطها chez un orfèvre. Alors دابا غادي نشوفو la monnaie كيفاش كيشوفوها les deux courants économiques، classique et keynésiens. غادي نبداو ب le courant classique. في le courant classique كنقولو qu'il y a une domination de la vision dichotomique. Alors c'est quoi؟ بالنسبة لهم ما كايناش واحد la relation ما بين la sphère réelle et monétaire، يعني la monnaie محايدة ما كتاثرش على la production. Surtout حاجة اللي خصنا نعقلوا عليها هي انه بالنسبة لهم la monnaie كتكون عندنا الهدف واحد اللي هو ان حنا نشريو، ça veut dire effectuer les transactions. Après شنو كيجيو؟ كيجيو les keynésiens. Les keynésiens تعداو ديك الفكرة ديال la dichotomie. وشنو كيقولوا؟ كيقولوا بلي la monnaie c'est vrai كنبغيو la monnaie pour effectuer des transactions، ولكن c'est pas suffisant. كنبغي la monnaie aussi pour raison de précaution. Et de spéculation. Raison de précaution, c'est quoi? اللي كنسميوها حنا بالدارجه ديالنا هي دوائر الزمان. مثلا عندي واحد la quantité de monnaie كنخبيها، il se peut انني après نحتاجها. Après كاينه la spéculation. La spéculation مثلا هي انني عندي واحد la quantité de monnaie، كنشوف واحد l'opportunité d'investissement، يعني كنشوف انني نقدر نستثمر في واحد ال domaine ونربح، وانا دوك الفلوس اللي حاطهم، alors نستثمر وغادي يكون عندي ربح في المستقبل. Quelles sont les fonctions de la monnaie? Les fonctions de la monnaie les plus importantes اللي خاصكم تعقلوا عليهم surtout هما ثلاثة. Premièrement، كنلقاو بلي la monnaie est une intermédiaire des échanges. شنو كنعنيو بها؟ إلا عقلتو معايا في الأول باش درنا ديك la petite introduction ديال la naissance de la monnaie، قلنا بلي la monnaie بدات بالمقايضة. باش كانت كتخصني شي حاجة، شنو كنت كندير؟ كنمشي نقلب على واحد عنده السلعة اللي باغي أنا، بصح هادي ما كافياش، خصو حتى هو يكون باغي السلعة اللي عندي باش نقدروا نديروا واحد المقايضة بيناتنا. وهذه حاجة صعيبة أنني نقلب على واحد عنده السلعة اللي بغيت وفي نفس الوقت باغي شنو عندي أنا. C'est pour cela منين جات la monnaie ما بقيناش محتاجين ان حنا نقلبو، كنقلب juste على انني شنو باغي انا، شكون اللي كيبيع السلعه اللي باغي انا، وكنعطيه en contrepartie de la monnaie. Deuxièmement، كنلقاو بلي la monnaie est une réserve des valeurs. Ça veut dire quoi, réserve de valeur? Ça veut dire, supposons انا عندي واحد السلعه بعتها اليوم ب 1000 درهم، نقدر ديك 1000 درهم نخبيها باش نقدر ندير بها une transaction من هنا عامين مثلا. ولكن اللي خصنا نعقلو عليه هنا هو ان حنا je réserve de la valeur nominale et non pas réelle. بزاف اللي غادي يلقاو صعوبه شنو الفرق ما بين nominal و réel. غادي نعطيكم un petit exemple. Supposons عندنا deux citoyens, le premier عايش في المغرب والاخر عايش في فرنسا. هذا اللي هنايا في المغرب كيشد مليون، وحتى داك اللي في فرنسا كيشد مليون. واش عندهم نفس المعيشه؟ Ça veut dire هذا اللي هنا عنده مليون واش غيعيش بنفس الطريقه اللي عايش بها هذاك اللي عنده مليون في فرنسا؟ La réponse est très claire, c'est non. علاش؟ لحقاش هنا مليون وتما مليون، بصح niveau de vie n'est pas le même. الخبز ماشي بنفس الثمن هنا وفي تما، الكرا ماشي نفس الشيء. Alors voilà، ملي كنقول مليون هنا كنهضروا على ce qui est nominal، بصح شنو نقدر ندير بداك المليون هنا كنهضروا على ce qui est réel. Troisièmement، كنلقاو بلي la monnaie est une unité de compte. شنو كنقصدو بهادشي؟ Ça veut dire que avec la monnaie كنقدروا ان حنا نعبروا على القيمه ديال كاع les biens et les services بواحد الوحده مشتركه. Alors دابا غادي نهضروا على les formes de la monnaie. Premièrement، كنلقاو la monnaie métallique. La monnaie métallique عبر التاريخ مرات على ثلاثه ديال المراحل. في الاول كانت la monnaie pesée, ça veut dire معبوره. Après كنلقاو la monnaie comptée, ça veut dire كنحسبو. Et puis كنلقاو la monnaie frappée، و la monnaie frappée هي اللي باقيين كنخدمو بها لحد الان. La monnaie métallique في الاول كنا كنصنعوها من les métaux non précieux، مثلا الحديد والنحاس. Après ولينا كنصنعوهم من les métaux précieux, ça veut dire الذهب والفضه. وكانت واحد la possibilité انني نقدر ندمج les deux, ça veut dire الذهب والفضه، لحقاش اكتشفنا بلي كاينه واحد l'homogénéité ولا divisibilité ما بين الذهب والفضه، يعني ما كيسيحوش على بعضياتهم وكاينين اندماج بيناتهم. وكنا تما في ال monométallisme ورجعنا في ال bimétallisme, ça veut dire ولينا كنديروهم من جوج ديال المعادن. واحد الحاجه مهمه بغيت نشير ليها هنايا هو انها la monnaie métallique actuelle عندها واحد la valeur faciale. شنو كتعني la valeur faciale؟ يعني supposons بلي خديت واحد la pièce ديال 10 دراهم، la valeur ديال ديك 10 دراهم هي la valeur اللي مكتوبه فيها، ça veut dire 10. ديك 10 دراهم ما كتعنيش انني احتاجيت 10 دراهم ديال الذهب ولا ديال الفضه باش نصنع ديك la pièce de 10 dirhams. Deuxièmement، كنلقاو la monnaie fiduciaire. Fiduciaire جايه من le mot fidus وكتعني الثقه. كما قلنا قبيله، les commerçants كانوا كيخافوا من انهم يديو l'or et l'argent ديالهم للسوق، ce qui fait جات الفكره انهم يبانوا des orfèvres. Alors كانوا كيمشيو عندهم كيعطيوهم l'or et l'argent en contrepartie des certificats de dépôt. Après جات la banque، قالت علاش حتى انا ما نديرش نفس الشيء؟ Alors ولاو les commerçants كيمشيو la banque كيعطيوهم l'or et l'argent en contrepartie des certificats de dépôt. وتما كنا كنهضروا على واحد الحاجه سميتها le cours légal. شنو كيعني le cours légal؟ يعني انني بداك ال certificat dépôt ديالي نقدر نمشي نولي عند la banque، نعطيها ال certificat dépôt وتعطيني l'or et l'argent. Après مور la guerre mondiale ولينا كنهضروا على le cours forcé. Ça veut dire que je ne peux pas demander ma contrepartie en or et en argent. Troisièmement, كنلقاو la monnaie scripturale. La définition de la monnaie scripturale est très simple. Supposons بلي عندك واحد le compte en banque وعندك واحد la quantité d'argent اللي باغي تحطها في la banque. كتمشي عند monsieur le banquier، كيشد ديك la quantité d'argent ديالك وكيشد l'ordinateur ديالو، كيكتب que monsieur X زادو les avoirs ديالو بهاد ال montant. Alors نقدروا نستنتجوا بلي la monnaie scripturale est une écriture comptable, rien de plus. زيادة على les trois formes de monnaie اللي هضرنا عليهم، métallique, fiduciaire et scripturale، كنلقاو que il y a des moyens de mobilisation de monnaie scripturale، يعني كنقدر انني نحول la monnaie scripturale vers une autre monnaie. مثلا كنلقاو le retrait d'argent. Le retrait d'argent شنو هو؟ هو انني مثلا نشد la carte guichet ديالي، نمشي لل guichet، ندخل les informations ديالي وكنخرج واحد la quantité de mes avoirs في هذيك la banque. Après كنلقاو le chèque. Le chèque اللي نقدروا نعطيوه تسميه اخرى هي امر بالتسديد، يعني un ordre de paiement. يعني كيكون واحد le document كنسيني فيه وكنقول انا مول ال compte، يعني كنعطي un ordre باش انها تخرج واحد la quantité عاود ديال les avoirs ديالي في la banque ديالكم. عاوتاني كنلقاو le virement bancaire. Le virement bancaire هو انني ملي كندير un transfert d'argent d'un compte vers un autre. في الايامات الاخرى ولينا كنهضروا على la monnaie électronique. La monnaie électronique جامعه بزاف ديال الحوايج اللي كنقدروا نديروا بهم le transfert d'argent ب des techniques informatiques، يعني sans papier. يعني نفترضوا الا سولنا شي واحد واش le chèque c'est de la monnaie؟ Alors la réponse هنا غادي تكون c'est non, parce que c'est rien qu'un moyen de mobilisation de monnaie scripturale. يعني le chèque est un instrument monétaire, c'est pas de la. Alors voilà، هكا يكون كمل ال premier chapitre. كنتمنى انني نكون قدرت انني نوصل الهدف ديالي، انني نبسط les trucs، ونتمنى ان شاء الله يكونوا de très bons résultats. À la vidéo prochaine ان شاء الله.